السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رمضان كريم. اليوم سأريكم الأكلة الأولى اللي درت في النهار الأولاني ديال رمضان. درت جيكو مشوي في الفران. ولهاد الأكلة هادي كنحتاج، كيف ما كتعرفوا كلشي كيعرف هاد الأكلة هادي سهلة. قطعت بطاطا درتها في الصينية ديال الفران. جوج بصيلات شرائح، فلفلة، شوف فليفلات ومطيشة. الواحد يزوق كيف ما بغى على حسب الذوق اللي بغى، على حسب الأذواق. كنستفهم بهذه الطريقة هذه. في الوسط غادي نحط هداك الجيكو مشرمل من الوسط. وغادي نوريكم، ما غاديش نوريكم كيفاش تشرملت الجيكو، ولكن غادي نقول لكم شنو فيه. الجيكو شرملته في شويه د الحامض و الخرقوم مقطع طريفات، سكينجبير مقطع طريفات هو صغار، شويه ديال العسل حتى هو. ديك الترقيده ديالي اللي كنت وريتكم في ديك اليوتيوب الثاني ديالي، مع توابل البزار، زعترة، وخليته واحد نص ساعه مينيموم، نص ساعه خاصو يترقد. كتقطعو دي طرونش باش يدخلو هذيك النسمه ديال هذيك التوابل، الكمون وزيد. هنايا شوفوا شنو درت. هنايا راني حطيت شباغل، حطيتو حتى هي. هنا الركوله، قطعت شويه ديال الزبده من الفوق باش يدخل الزبيده في اللحم باش تذوب باش يتحمر. واحد النص نتاع القرعه بقات ليا في الثلاجه حتى هي قطعتها دي طرونش باش دير الذوق ودير المذاق. صراحه درت واحد المذاق رائع ديك القريعه. شباقل الا كان عندكم هذا الا كان عندكم راه جد صحي للعظام. تا هو ديروه. ومذاق رائع. اليوم ودابا غادي نوريكم لاصوص اللي درت. هنا درت زيت الروميه تما نص كاس ديال زيت الروميه، ولا جوج معالق كبار، 3 معالق على حسب الاذواق. اللي كاين اللي كيبغي المرقه بزاف، كاين اللي ما كيبغيهاش بزاف. انا من الناس اللي كيعجبهم المرقه تكون مزيته، تكون المرقه زايده. وكاين اللي كتشيط له المرقه كيستعملها في مثلا في السوبه ولا في شي حاجه لاخت ليه مثلا كيزيدها على شي حاجه. وهي ديك المرقه الا زدتيها على شي مثلا صوبه ولا شي حاجه وطيبتي بها هذاها كتجي زوينه. كندير هاد كنور هذا كيف ما شفتوا، لي زاب دو بروفانس ديال ايطالي. كنزيدها في الزيت، تنزيد الملحه، البزار. هذا دابا زدت البزار حبوب كنطحنو بيدي، تعطي هذاك الحبوب اللي كطحن بيديك ديك الساعه نيت كيعطي واحد المذاق رائع، احسن من هذاك اللي مطحون واش تشريه في خنيشه ولا طحناه بشحال هادي. انا راه زدت كويمينه. كما قلت لكم هذاك البزار اللي كطحنو ديك الساعه كيطلق هذيك الريحه منسمه على هذاك البزار. هنا زدت الملحه، كتزيد عاوتاني الشونيه ما تنساوهاش. كتزيدو سميتو سكينجبير، وكتزيدوا واحد المعلقه ديال سكينجبير هانتوما كيف ما كتشوفوا. معلقه ديال سكينجبير صغيره ماشي كبيره، ما خاصش يكون ديك لانطونسيتي ديال التوابل على التوابل، خاص يكون هذاك الشيء متساعد مع بعضياته. هنا اللي كنت زدت انا زدت كنور ديال ماشي كنور بودغ ديال لا سوب. لحقاش عندي بزاف د الخضره تما تيخصها ديك كنور د لا بودغ. هنا كنزيد لها الماء، وكنزيد حق طماطيشه سائل، ماشي حق الطماطيشه كله، هذيك العصير الطماطيشه تنزيد واحد شويه نزيد عليها الماء. هنايا هنا درت
الخرقوم الكوري مطحون ديجا. بالنسبه للخرقوم المطحون شو درتو في التقيده ديال اللحم باش يكون فتي، تنخلطو مزيان وكنزيد واحد نص كاس نتاع مطيشه الحك تقريبا. نتوما كيف ما كتشوفوا ديال ماشي مطيشه الحك، اللي عنده مطيشه الحك كيدير واحد 3 المعالق ولا 2 المعالق على حسب الاذواق، كتعطي حتى هي واحد المذاق رائع. فهذيك عطات واحد المذاق الصراحه رائع. من بعد كنحرك هاد لاصوص كامل وكنخويها على اللاطه ديالي. ما وريتكمش كيفاش خويتها لحقاش كنت كنصور وميم طون كنت كنطيب، وما كنبغيش الصراحه نشد البورطابل نكون كنطيب. ملي كنقيس البورطابل كنمشي كنغسل يدي عاوتاني عاد كنمشي نطيب. سي فريمون ما ماشي براتيك. خصوصا انا عاد جديده في هذا الميدان هذا، مازال ما تعلمتش كيفاش بزاف ديال الطرق كيفاش ندير. فران تيكون مشعول على 230 240 درجه، كتخليوه يطيب على 45 دقيقه على حسب لو تيب نتاع اللحم اللي عندكم. الا كان فتيور صغير كطيب دغيا. انا دغيا طاب ليا، ما كنتش نويتها بانه يطيب دغيا، خصوصا انا درت هذيك لاصوص وترقد فيها. الشكل ديالو الاخير. كنتمنى لكم رمضان كريم وديروا جيم وبارطاجيو، ونتمنى يكون الاعجاب ديالكم.